قدرة سيدي جمال، تجلت جمالا ورونقا، يسقيهم فيها خمرة كبار كبار العارفين. البسمة تعلم حياه البشوش دوما أبدا، فتوجه يا فقراء فهو سيد وربي، ونضرة منه تحيلكم عبادا صلحاء، فسبحان الله أحسن الخالقين. وأجمع دعاء له من الفؤاد خالصا، فهو النبراس والمدخل لحضرة رب العالمين. فاللهم احفظه وأهله وأبقاهم الله ذخرا لنا، وثبتنا فنحن الضعفاء المساكين.